إخواني الرياضيين أخواتي الرياضيات، السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا ومرحبا بكم معنا في لقاء جديد. صافي عادي يعني شفتي في الماتش ديال تطوان يعني الستاف تكنيك اللي فضل باش انه عبد الله حمود ما يكونش اساسي. جديده وتطوان لي دو ماتش لي دو ماتش وي. يحيى جبران تا هو يعني كان سيسبوندي سورتو لا بيسور ديال عبد الله حمود. تيبان بانه في هذه الحصص التدريبيه غادي يكون حاضر، لانه الحصص التدريبيه الاخيره كان حاضر فيها، الامور عنده عاديه. تيبان لي ما كاينش شي تخوف من هذه النقطه هذه ديال الاصابه ديال عبد الله حمود، لانه حتى فان دير بروك تكلم على انه كاين بعض الاصابات اللي كانت كديرونجي فريق الوداد، ما كاينش اشتغال عليها. ماتش نقول ماتش راه فيه هنايا في القاهره، وكاين ماتش في كازا. يعني سي فري كتعرف في المباريات بحال هذه كاين بعض اللاعبين اللي تيكونوا مهمين، ولكن ايضا تبغي تحتاجهم في كازا. ما عرفتش يعني نقدر نشوف انا في لاسيونس ديال غدا هي اللي غتبين لنا بنسبه كبيره. شوفوا ايضا الدكتور انيس شابو باش يقرر لنا ايضا التفاصيل ديال بعض الاسماء اللي ممكن نشوفوا الجاهزيه ديالهم لهذا الماتش. في هذه الاثناء يمكن الحافله ديال فريق الوداد يعني كنتسناو ايضا واش الحافله ديال الوداد اللي تقدر توصل في هذه الاثناء غالبا هي وصلت ودخلت يعني الملعب الدفاع الجوي باش توجه لانيكس رقم 4 هنايا في ملعب الدفاع الجوي باش ياخذوا لا سيونس دونطريمون ديالهم. جونيور سامبو والبقيه عادل يعني كل شيء ابت باش انه ياخذ الحصه التدريبيه في انتظار انهم يكونوا واجدين ايضا الماتش ديال نهار الاحد. اليوم شفنا في الزوميكس اللي داروا يعني الاهلي المصري قبل انطلاق الماتش افشا ولا ايضا قمصان اللي هو المدرب العام ديال فريق الاهلي المصري دواو يعني على المقابله بينها صعبه على الفريقين، هي صعبه على الفريقين يعني لا الوداد ولا فريق الاهلي المصري. تيقولوا بانه صافي بانه الماتش ديال كازا غيكون صعيب وغيكون فيه ضغط، ولكن تيقول لك يعني ضغط على الفريقين بجوج، وهما معولين باش انه الماتش ديال نهار الاحد باغيين يديروا ريزولطا اللي تخليهم يمشيو يعني بواحد يعني باريحيه. حنا نفس الشيء اللي عند الوداد باغيين يديروا ريزولطا اللي تخليهم ويكس الوداد. هذه الوداد الحافله ديالهم هي قدامنا، يعني الوصول ديالهم كما قلت لانيكس او الملحق الملعب الملحق الرابع. حنا الناس ديال الامن اللي مانعيننا، الناس ديال الامن اللي منعونا يعني باش ما ندخلوش في انتظار يعني حتى يوصلوا الوداد، ومن بعد ما يفتحوا لنا الباب ندخلوا معهم. كاين ايضا متابعه اعلاميه كبيره يعني حتى الحصه التدريبيه ديال الوداد، ولكن اليوم ذكروا ما يكونش عند الاعلام فرصه باش انهم يقربوا من التدريب ديال الوداد، فقط يقربوا من بعض الاسماء اللي غادي يسيليكسيونوهم يعني الناس ديال الوداد باش يعطيونا لي ديكلاراسيون يقربونا اكثر من التحضيرات ديالهم، استعدادات كيفاش دايره الظروف. عادي انا نحاول نقرب اكثر من اللاعبين من البعثه ديال فريق الوداد الرياضي، ونكونوا مع المستمعين مباشره ملعب الدفاع الجوي الملحق رقم 4 الحصه التدريبيه الثانيه ديال فريق الوداد استعدادا للماتش ديال لا فينال. انا معك عادل. نعم.